المفتتح بيقول: يا سجن رب الخلاص مع انها الاخر يا مقسمه المماليك بالعلم والطربوش، فيك الليالي تقول علي ملوش حيله وتعشميه بيكي وبفرحته ومدهوش، وتوسعت ظلك علي ما شافش الشمس، واللي شقي فيها سايباه في نار هيموش، واخدانا فين والمين واحنا اللي ملناش حد، احنا اللي شلنا الشوق وغيرنا خطف الورد، يتعب كده الموازين وتساوي اهل الدين، يتعب فينا الوجع والصبر على السكاكين، يكشف فينا الرحال خلاص. بيقول كل الاسود في الغاب، كل الاسود في الغاب ليها سن حد ونام، ولاجل سيف ملكهم حتما لهم نواب، تسعى يمين وشمال تتسلى بالغزلان، وتكفي بالينابيع والميه بالوديان، وتزاوم الغربان على الباقي والفتافين. فاض بالرعيه الكيل خدهم غرور الخيل، شدوا النبال والسهم قارب نهار مع ليل، رهنوا الاسود على الغبا والفرقه ساعه الشيل، واللي يصيبوا الوبا حتما يهز الدين، ويفرطوا في النيل ويناموا جنب الحيل، رجعوا الاسود سيطروا على الملك بالمماليك، ولكن ما يدلهم اعتمدوا على التفكير، صلبوا الخيول على القمر، حتى الطيور على الشجر حبسوها في الخنازير، صلبوا الخيول على القمر، حتى الطيور على الشجر حبسوها في الخنازير، كانوا العهود والوطن والحرم قبل الدين، كانوا العهود والوطن والحرم قبل الدين، اصبح شعار الوطن احمي الرهاب للطين، واكفر بحقك فيه والمجد للديناميت، كل الاسود في الغاب لها سن حد وناب، ولاجل سيف ملكهم حتما لهم نواب. شكرا.